النهارده ان شاء الله هنعمل لاتيه كيتو دايت. هو زي ما انتم شايفين، الحمد لله شكله ممتاز جدا. الطعم كمان ممتاز، انا عايزاكم تجربوه بمكونات فيها حاجات شوية جديدة عن اللي احنا اتعودنا عليها في الكيتو. هي طبعا قهوة الكيتو دايت، او القهوة بالزبدة، او الباليت بروف. يلا بينا كده نشوف ونبتدي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. الريفيو بتاعنا النهارده عن الرجيم. نرجع شويه بقى للرجيم ونتكلم عنه. والريفيو عن قهوه البوليت بروف. والنهارده هنعملها ان شاء الله مع بعض بطريقه جديده فيها فوائد ان شاء الله، واتمنى ان انتوا تجربوها معايا. وكنت عايزه اكلمكم الاول عن القهوه وعن فايدتها. قهوه البوليت بروف هما بيقولوا ان القهوة دي من الانواع المميزة بالنسبة لانواع القهوة الاخرى، في ان هي بتحافظ على مستويات الطاقة في الصباح، بتمنع عملية الجوع، بتحسن التركيز الذهني. يعني لها مجموعة من الفوائد. أيضا بتقلل من خطر الوفاة بسبب أمراض القلب، وبتقلل من عديد من الأمراض السرطانية، وبتقلل من الإصابة بأمراض الكبد والشلل الرعاش ومرض السكري من النوع التاني. وبكده بيبقى لها مجموعة من الفوائد العديدة، زائد زي ما قلنا ان هي بتؤدي الى تحسين التركيز الذهني، وبتساعد الاشخاص ان هم يكونوا على يقظة وتنبيه. طيب النهاردة بقى المكونات بتاعت القهوة بتاعتنا هي سكر، للي بيحب السكر، ستيفيا او السويتال، النسكافيه بتاعنا، او حسب رغبتي ممكن استخدم بن اللي هو العادي الخام خالص، النوع اللي انا بحبه وبالنكهة اللي انا عايزاها. مكعبين من زبدة لور بارك اهم قدامي، كريمة، معلقة من الكاكاو الخام، ومعلقة من زيت الجوز هند، او معلقة من زيت الام سي تي. وزيت الام سي تي ده برضو هو مشتق من زيت الجوز هند، وهو زيت من انواع الزيوت صاحبة الدهون الثلاثية. آه، يعني لو موجود عندي زيت الام سي تي كان بيها، لو مش موجود ممكن بحط معلقة من زيت الجوز هند. ويلا بينا كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نعمل قهوتنا. يلا صباحكم زي الفل. هنا مكعبين الزبدة. وهحط معلقة الكاكاو زي ما انتوا شايفين كده. هنفتح علبة النسكافيه كده، وكل واحد هيحط حسب الكمية اللي هو متعود يحطها، يعني معلقة ونص أو معلقتين. يبقى انا حطيت هنا معلقه الكاكاو ومعلقتين النسكافيه حسب التقل اللي انا عايزاه، وحطيت مكعبين الزبده، وهحط معاهم معلقه من زيت جوز الهند. اللي حابب يضيف بقى سكر سويتال او ستيفيا حسب رغبتكم، انا مش بحط سكر بصراحة. انا حطيت طبعا الميه المغليه على المكونات بتاعتي، وضربتها بالهاند بلندر، واديني اهو هصبها. فاضل عندي كريمه الخفق. هعمل فيها ايه بقى كريمه الخفق عشان ادي قوام لنفسي، ويبقى عندي حاجه كده تفتح النفس وانا بستخدمها. هستخدم مكنة الكوفي بريس عشان اعمل فوم للكريمة. كل ما اعمل لها خض كده بتديني فوم وتديني شكل احلى، وتبقى شبه اللاتيه اللي احنا بنشربه بره.
دلوقتي هصب كريمة الخفق كده بالراحة. وهرش عليها من فوق كده حبات من القرفة. وده الشكل النهائي لفنجان البن بتاعي الصباحي. اتمنى ان هو يكون يعجبكم. واللي يعجبه الفيديو بتاعي يا ريت يعمل لي لايك. يلا اقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.